مساء الخير يا جماعة. النهاردة هنتكلم عن الماكينة اللي ما بتفصلش، ماكينة الكذب والتدليس اللي شغالة 24 ساعة من الاستوديوهات اللي بره. الحقيقة الإخوان بقوا حالة تستحق الدراسة، مفيش موقف بيعدي على مصر سواء إنجاز أو تحدي إلا ولازم يخرجوا منه بحدوتة خيالية. الناس دي اعتمدت أسلوب نص الحقيقة علشان يمرروا الكذبة الكاملة. النهارده هنكشف بالارقام والمنطق ازاي بيقلبوا الحقائق في ملفات بتمس لقمة العيش، من اول القمح والفراخ لحد جهاز مستقبل مصر اللي عامل لهم هس في دماغهم ومرعوبين من نجاحه. بس الاول خلونا نبدأ الحلقة. انا لؤي الخطيب ودي حلقة جديدة من انحياز. كل سنة وانت طيب يا لؤي، ورمضان كريم عليك وعلينا. وانت بالصحة والسلامة يا حويط، الله اكرم. نزلت تشتري حاجة رمضان؟ اكيد يا حويط، ما احنا في رمضان اهو. اصل انا نزلت واتخضيت. خير يا حويط، اتخضيت من ايه؟ شفت اسعار الفراخ فعلا كانت غليت شوية اليومين اللي فاتوا. غليت جدا، كله من جهاز مستقبل مصر واللي بيعمله في الناس. وقبل ما تقولي سمعت الكلام ده فين، هو كلام الاعلاميين الشرفاء اللي اتكلموا عن الموضوع ده. طب هو بغض النظر عن كلمة شرفاء دي، بس اعرضوا لنا يا جماعة الكلام ده وفرجونا. هي مصر من امتى تخلو من المظالم؟ والله العظيم انا قلت لكم امبارح سبحان الله وانا بتكلم عن القرآن، لفت نظري فعلا قصة سيدنا يوسف وقصة سيدنا موسى. الاتنين من مصر، والاتنين فيهم كل معاني الظلم، كل معاني الظلم. ولم يذكر السجن على طول القرآن إلا في الموضوعين دول. يعني في قصة سيدنا يوسف لما قال إيه؟ ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات لا يسجنن حتى حين، ودخل معه السجن فتيان، السجن في سورة يوسف. وعند فرعون أعتقد في سورة الشعراء باين، لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. سجن اللي هو لو سمعت كلام حد غيري يا عمدة هنسجنك. بص يا عمدة، هو انت بتحاول انك تبقى كوميدي، بس الموضوع ده مش نافع، فأرجوك ما تحاولش تاني. الفكرة كمان ان قصص معاناة الأنبياء مع أقوامهم مر بيها كل الأنبياء، لكن انت مسكت في مصر وبس. ماشي كلامك، شوف لنا بقى قصة الأزمات الغذائية اللي في مصر. جهاز مستقبل مصر بدأ بمشروع زراعي وأصبح الآن دلوقتي وزارة تموين. إيه يا عم أحمد الكلام ده؟ صحيح، ايه يا عم أحمد الكلام ده؟ أقول لك والله بقى وزارة تموين وهيئة استيراد وشركة توزيع وشبح سياسي واقتصادي، كل ده في نفس الوقت. والله العظيم حاجة كده، حاجة فخمة. فجأة نلاقيه بيستورد السكر بعد مشكلة القمح اللي احنا عمالين نحكي عليها، بيسيطر على السوق كله بالكامل. طب الاسعار بتولع، طب ما الوفره موجوده. لا لا لا، ما عندناش الكلام ده، احنا هنغلي الاسعار. طب يا جماعه، طن السكر زاد 4000 جنيه في يومين، وفي شركات توقفت عن التوريد، والمواطن لا لاقي كيلو سكر بسعر معقول ولا عارف يجيب اي حاجه لبيته. شفت بقى كلامي؟ ادينا كمان عايشين في أزمة سكر. هتصدق ان انت اللي زي السكر يا حويط؟ ما تهزرش بعد إذنك، احنا في أزمة. بيقول لك الشركات توقفت عن التوريد. ياه. طب حد تاني يا جماعة اتكلم في موضوع السكر ده؟ يعني خلينا نرد بالمرة بقى. لكن نروح لموقع الشروق اللي بيتكلم عن شركات السكر اللي تتوقف عن التوريد للأسواق وسعر الطن يرتفع 4000 جنيه خلال يومين. أوقفت شركات السكر العاملة بالسوق المحلي توريد البضاعة لشركات التعبئة والموزعين، وده أدى لارتفاع الأسعار بقيمة 4000 جنيه للطن عشان يصل ل 27000 جنيه مقابل 23000 يوم الخميس اللي فات. قالوا انه الزيادة دي حوالي 17%، وانه الحكومة بتحاول تمتص فائض محلي بحوالي 1,000,000 طن. شفت اهو تاني اعلامي اكد لك موضوع توقف توريد السكر. اسمع كلامهم اصدقهم يا حويط، بس اشوف الحقيقة استعجب واقول كلام ما ينفعش في رمضان. شوف البيان ده كده يا حويط. ليه؟ في ايه البيان ده؟ بيان شركة السكر، انا هقراه لك علشان لو نظرك ضعيف يعني. تؤكد شركة السكر والصناعات التكاملية المصرية التابعة للشركة القابضة للصناعات الغذائية أن ما تم تداوله عبر بعض وسائل الإعلام ومواقع التواصل الاجتماعي بشأن توقف شركات السكر عن توريد الكميات المخصصة لشركات التعبئة والموزعين أو حدوث زيادات كبيرة في أسعار السكر هو أمر غير صحيح على الإطلاق،
ولا يمت للواقع بصلة. ازاي بس؟ ده الاعلاميين الشرفاء مأكدين لي ان في ازمه. ولو في أزمة الحكومة هتسيبها ومش هتحلها؟ طب وهي حكومه بلدك عملت ايه اصلا عشان تحل الازمه؟ حبيبي هو مفيش أساسا أزمة في السكر ولا في توافره، واضح إنك مش سامعني. ومع ذلك الحكومة عملت إجراءات استباقية، عملت اجتماع بين وزير التموين ووزير الزراعة مع رئيس جهاز مستقبل مصر علشان يبقى فيه استراتيجية موحدة لصناعة السكر استباقا لأي أزمة ممكن تحصل. على عيني وراسي الاجتماع، طلعنا بايه منه بقى؟ طلعنا يا حويط الحمد لله بزيادة مساحات زراعة البنجر والقصب وتحديث خطوط إنتاج المصانع الحكومية. اتمنى يبقى الكلام ده صح، عقبال مشكله الفراخ لما تتحل. تتزنق وتلوش وتنقل لموضوع تاني. مالها الفراخ يا جماعة؟ طول عمري اسمع الفراخ على النار، الفراخ على الجريل، الفراخ على مين، انما اول مره اسمع الجمله دي، الفراخ على الترند. والله الفراخ هي الترند على مواقع التواصل الاجتماعي، خاصه مع دخول شهر رمضان الكريم، وانتشرت شكاوى الناس على كل مواقع التواصل الاجتماعي بسبب ارتفاع سعر الفراخ والسلع الغذائيه. يعني مدلس ومستحملينك، إنما كوميديان مش هنقدر نستحملك. صعب قوي يا ناصر. يعني ايه؟ يعني التدليس ده كار ونافع فيه، ما يحاولش بقى يستظرف. سيبك من خفه دمه، خليك مع كلامه اللي بيأكد كلام الاعلاميين التانيين. يا ابني لا بيأكد ولا نيلة، هو السكريبت متوزع عليهم كده. افهم بقى، مش كل حلقة هفضل أقول لك الكلمتين دول. طب كمل، عايز ايه من الفراخ؟ خد عندك احدث نموذج. قبل ايام من شهر الكريم، شهر رمضان الكريم، قبل ايام قليله الاسواق بتولع، الفراخ نار. سعر كيلو الفراخ وصل الى 135 جنيه. انا حضرته لما كان ب9 جنيه وربع، كنت بشتريه من الراجل الفراخجي اللي في سوق باب اللوق. والله راجل فراخجي محترم كده، حاجه كان ب9 جنيه وربع بقى ب135 جنيه. الجريدة العقارية سوق الكيلو ارتفاع اليوم الأحد 8 فبراير، النهاردة 8 135 جنيه. قول لي بقى هترد تقول ايه في موقف زي ده؟ هرد على ايه يا حويط؟ ده كله كلام فارغ. طب رد على الكلام الفارغ ده وفرجني. في أي حتة في العالم لما بيزداد الطلب السعر بيزيد، وده سبب ارتفاع سعر كيلو الفراخ ببساطة. مع احترامي ليك مش مقتنع. مع عدم احترامي ليك إن شاء الله عنك ما اقتنعت، بس عموما أنا هثبت لك. مش اثبت لي. ده تقرير واحد من ضمن مئات التقارير اللي بتثبت كلامي يا حويط، واللي فيها إن أسعار الديك الرومي بتزيد بنسب بتوصل ل 40% بسبب زيادة الطلب عليها في المواسم في أمريكا، وخاصة في عيد الفصح. يعني بما إن الناس بتخزن علشان موسم رمضان، فطبيعي إنك تلاقي زيادة في أسعار الدواجن. طب الحكومه بقى عملت ايه في المشكله دي؟ الحكومة فعلا عملت خطة وحلول سريعة علشان المشكلة دي، زي مثلا قرار بتخفيض فوري لسعر الفراخ المجمدة من 120 ل 100 جنيه للكيلو في المجمعات الاستهلاكية، والسلع متوفرة في معارض أهلا رمضان. طب دي المجمده، الفريش اخبارها ايه؟ الفريش يا حويط مرتبطة ببورصة زيها زي الذهب مثلا، يعني ده غير إنه ارتفاع أسعارها مرتبط بارتفاع أسعار الأعلاف، فكل دي أسباب بتخلي سعر الفراخ يرتفع مؤقتا. تضحك على ايه يا حويط؟ اصل انت يعني بتقول لي اسعار الديك الرومي بره وبتاع، يا عم صباح الفل، واحنا بنقبض بالدولار زيهم؟ ولا حتى شوف الدخل عندهم كام وعندنا كام. تصدق وانا بقول الجمله دي كنت متوقع انك هترد كده، ما هو ده مستوى دماغك يا حويط يا اذكى اخواتك. انا بتكلم عن المبدأ نفسه، الفكره بتاعت ان المواسم بيحصل فيها زياده في الطلب فالاسعار بتزيد، وبيبقى فيه طبعا استغلال من بعض التجار الجشعين. لكن هل ده معناه اننا بنقول ايوه عادي ده يحصل والناس تخبط دماغها في الحيط؟ لا طبعا، احنا بنفسر بس سبب الظاهرة او الازمة المؤقتة، يعني بنعترف بيها اصلا وبنحاول نبين ونوضح للناس هي ليه حصلت، عشان لو في حد سمع من المدلسين واقتنع او دماغه فكرت يبقى عارف ان ده شيء له اسباب مؤقتة. هو ده الدور بس؟ يعني الدولة تبقى عارفة الأزمة وخلاص؟ لا وتحل كمان يا حويط. اتفضل، النيابة العامة أحالت عدد من تجار الدواجن للمحاكمة الجنائية بعد اتهامهم بالتلاعب في الأسعار والاحتكار. يبقى الدولة بتتحرك ولا لا؟ يبقى في رصد للأزمات وفي حلول ولا لا؟ ها، عندكم أزمات تانية؟ خاصة إن جهاز مستقبل مصر ده مش شغال في القمح بس،
لا، جهاز مستقبل مصر ده شغال في حاجات كتير وموجود في كل حتة تقريبا ومش في مجال واحد. تعال شوف معايا حجم المشروعات المعلنة اللي بيديرها جهاز مستقبل مصر. قول يا استاذ احمد، طلع الحقائق. ماله جهاز مستقبل مصر؟ تعبكم في ايه يا جماعه؟ عنده مثلا مشروع 4.5 مليون فدان، مشروعات مستقبل مصر للاستصلاح الزراعي تمتد عبر محاور التنمية. الجهاز موجود في سينا، سنابل سونو، الدخلة والعوينات، الواحات والفرافرة، الكفرة، سيوة، الدلتا الجديدة، السادات، اللاهون، المنيا وبني سويف. الجهاز موجود بيعمل مشاريع كتيرة، بيستورد حاجات كتيرة، بيورد حاجات كتيرة للتموين. نشاط الجهاز معلن وبيتم التعامل مع أخباره بشكل دوري. هو انت كل شويه بقى تقعد تضحك وتسخر وخلاص؟ انا لازم اسخر؟ واحد بيهاجم جهاز مستقبل مصر، قلنا له قول ليه بتهاجمه، فالراجل بدأ يعد انجازات الجهاز. يبقى دي حاجه تضحك ولا لا؟ كمل يا سمير كمل. جهاز مستقبل مصر انه قرر يستورد كميات ضخمه من القمح اهو، اللي هي هيشتري 500 ألف طن قمح الاستيراد. عايزك بس وانت بتتفرج على الخبر ده تعرف ان الجهاز خد على كل طن من ال 500 ألف دول $30 زياده. فاضرب ال 500 ألف في 30 هتلاقي ان الجهاز في صفقه واحده يوم 10/11 اللي فات. ايوه، انا سمعت شرح احسن من الاستاذ محمد ناصر جويش، ممكن نعرضه لو سمحتوا معلش؟ طب يا جماعه سيروه معلش، ابننا يعني، صحيح دماغه بايظه بس ابننا. صحيح مصر هترد عليك وقالت لك مش بس بياخد عمولة $30، لا ده وصلت العمولة لأكثر من $60 بسبب فروقات الأسعار العالمية في القمح. صحيح مصر. اهو شفت، عمولات، هو ده اللي بيعمله جهاز مستقبل مصر بقى. عرفت بقى له وبالارقام زي ما انت بتحب اهو. هو انا بس الاول يعني عايز اسالك، هو ده محمد ناصر جويش اللي انت بتقول عليه؟ انت حتى مش عارفهم اساسا؟ ما علينا. طيب طالما انت اللي جبت سيره الارقام، يلا بينا بقى. الدكتور شريف فاروق وزير التموين والتجاره الداخليه رد بالارقام. رد على مين؟ على كلام المدلسين. وقال ايه بقى؟ قال ان التعاون مع جهاز مستقبل مصر نجح في توفير ما يقرب من 250 ل 300 مليون دولار، يعني حوالي 400 مليار دولار من فاتورة استيراد القمح. يعني احنا انتقلنا من ان في عمولات وفلوس بتتضرب مش عارف في جيوب مين، لان اصلا الجهاز وفر حوالي 400 مليار دولار للدولة، وده بيحصل كل سنة. وزير التموين بيقول كمان إن الجهاز مكنهم من المناورة والحصول على أفضل الأسعار عالميا، وهو ده سبب التوفير. هل كده وبس؟ لا، الدولة بتتحرك في كل الاتجاهات ومن بدري أصلا، مش من دلوقتي. يعني الدولة السنة دي قدرت ترفع حصيلة القمح المحلي ل 4.2 مليون طن، بزيادة 17% عن السنة اللي فاتت، وده بعد توجيهات الرئيس السيسي بتقديم سعر مغري للفلاح وصل ل 2350 جنيه للإرداب، يعني حوالي $320 للطن، وده أغلى من الاستيراد. واخد بالك يا مدلس؟ دي الجهود اللي بتعملها الدولة في ملف القمح ومن سنين، وجهاز مستقبل مصر اللي مجننكوا ده له دور مهم جدا في كل اللي أنا اتكلمت عنه. يعني مفيش أي أخطاء؟ يا دي النيلة، هو انتوا ما عندكوش غير الجملة دي؟ يا ابني أنا رديت على الجملة دي عشرات المرات قبل كده، بس ماشي، أنا بالي طويل ومش بزهق. مفيش حتة في العالم فيها بشر ما فيهاش أخطاء، ومفيش أي مشكلة إنك تتناول الأخطاء دي وتتكلم عنها، ده في حالة لو كانت موجودة. ولازم لما تتكلم عنها كأخطاء وفي حجمها الحقيقي، مش كمؤامرة كونية وتحط فيها أكاذيب كتير علشان تقدم صورة عكس الحقيقة وتلخبط الناس وتقول لهم إنكم بتتسرقوا وعندكم جهاز المفروض إن انتوا فاهمين إنه جهاز وطني بس هو بيضرب عمولات في جيبه. ده اللي بيعمله حبايبك يا حويط. وتبدا ناس في التعليقات تسال هو ايه جهاز مستقبل مصر ده؟ طب ايه علاقه القوات الجويه؟ طب هو ايه اللي حاصل؟ ولا حد فاهم حاجه. لا يا سيدي، اقول لك انا ايه جهاز مستقبل مصر وليه المطاريد محروقين منه. عد ورايا: استصلاح مئات الآلاف من الأفدنة في الدلتا الجديدة، زراعة مئات الآلاف من أفدنة القمح سنويا، زيادة مساحة الذرة الصفراء وفول الصويا لتقليل استيراد الأعلاف، زيادة مساحة البنجر لإنتاج السكر محليا،
إنشاء محطات طاقة وشبكات ري حديثة، توفير عشرات الآلاف من فرص العمل المباشرة وغير المباشرة. كل ده عمله وبيعمله جهاز مستقبل مصر. فوالله تمام، أنا عن نفسي متفهم ليه أنتوا بتستهدفوه، ما هو لازم يوجعكم. عموما كملوا تدليسكم. الذكرى ال 15 لثورة 25 يناير، حقائق الوزارة الجديدة وأعضاء الجدد بتتكشف يعني معلومات كتيرة جدا في أقل من 48 ساعة. الله الله، اضرب يا أستاذ ناصر، اديني المعلومات السرية. دلوقتي تظهر وتهلل؟ طب قول لنا إيه المعلومات السرية الحصرية؟ فالمهم امبارح اتكلمنا عن جيهان زكي ومصايبها، سواء اثناء توليها للرئاسه التنفيذيه للمتحف المصري او ما بعديها. مش دي وزيرة الثقافة؟ ده أنا سامع كمان إن وزيرة الإسكان عليها كلام. مفيش فايدة. الوزاره اللي اتعينت امبارح رندا المنشاوي، وزيره الاسكان الجديده اللي عندها 63 سنه، ودخلت وزاره السكان او الاسكان من بدايات 2009. دي رندا المنشاوي حيه. سنة 2014 دي وهي داخلة مبنى الوزيرة الجديدة بتاعت الإسكان. 2014 ذكر في تقارير صحفية كتير كمية مستندات تؤكد تجاوزات مالية حصلت داخل الوزارة تخص رندا هنا. المستندات اللي نشرت في 2014 الناس بتتكلم بتقارير ومستندات، وطبعا دي حاجات الحكومة لا مؤاخذة مش هتعرف ترد عليها. طب اتقل بس وهتشوف اللي يعجبك. بس كملوا الأول يا جماعة، مين تاني في الحكومة مزعلكم؟ لكن ضياء رشوان هيتدخل في كيف يدار الإعلام في مصر. احنا بنقول إن رمضان جاي ولازم نحافظ على ألفاظنا. أصل أنا كنت عايز أقول شوية ألفاظ، بس أنت لازم تحافظ على، استعد نفسيا كده، اللهم بلغنا رمضان، استعد نفسيا للدخول في الشهر الفضيل. بص يا عمدة، انت لا ينفع تتكلم لا في رمضان ولا في شوال. الدكتور ضياء رشوان تولى وزارة الدولة للإعلام، يعني مبدئيا كده الوزارة دي ملهاش أي علاقة بتنظيم الإعلام، لأن وفقا للدستور عندنا مؤسسات تانية هي اللي مسؤولة عن ده، زي المجلس الأعلى لتنظيم الإعلام والهيئة الوطنية للصحافة والهيئة الوطنية للإعلام. أما وزير الدولة للإعلام فهو مسؤول عن الرد والتوضيح على أي أمر يخص الدولة أو الحكومة. طب الكلام ده معناه إيه؟ معناه إنك بتهبد يا عمدة ومش فاهم اللي أنت بتتكلم فيه، أو فاهم وكالعادة يعني بتقول حاجة مش حقيقية، اللي هو التدليس والكذب. أنا ماليش دعوة بقصة ضياء رشوان دي، وماليش دعوة بعماد البحيري أصلا. معلش، أنت ردك إيه على كلام أستاذ ناصر عن وزيرة الإسكان؟ الكلام مش ببلاش، وحويط وإخواته مش بيراجعوا ورانا، دي سياسة المطاريد كالعادة. عموما مش أنا اللي هرد يا حويط، دي الحكومة نفسها. الدكتور ضياء رشوان وزير الدولة للإعلام، خلي بالك يا عمدة، رد بمنتهى الوضوح والشفافية على الموضوع ده، عشان الدولة لا عندها حاجة تخبيها ولا على راسها بطحة. اتفضل. بداية الحق النقد لاختيار أي حد من الناحية السياسية مش بس يكفله الدستور، يوجبه الدستور. بين عن فلان ده يصلح أو لا يصلح، ده حق مطلق. يعني الناس تتكلم وخلاص ومفيش رد فعل من الحكومة؟ ما هو في أدلة بتثبت تورط الوزيرتين أهو. أيوة، الأدلة. مين اللي قال إن في أدلة؟ كل الناس بتقول. برافو عليك. اسمع بقى. اتهام شخص أو غيره باتهامات تخرجه من ساحة العمل العام وتدخله إلى ساحة الاتهام الجنائي يحتاج إلى أدلة ممن يتهم. بعض ما ذكر حول بعض الزميلات والزملاء يرقى إلى مرتبة الاتهام الجنائي، لكن لم أرى وثيقة واحدة نشرها أحد في بوست كتبه أو واحدة في بوست كتبته تحدثوا عن وقائع. ما لدي من علم حول كل هذه الوقائع إنه لا يوجد فيما يتعلق بها أي شيء قضائي أو مستند جنائي نهائيا. بعضها أو إحداها في مرحلة التقاضي، إحدى الوقائع في مرحلة التقاضي لم يصدر فيها حكم بات، وحضراتكم تعلموا الفرق بين الحكم النهائي والبات. الحكم النهائي هو الذي يصدر عن المحكمة ما قبل الأخيرة. الحكم البات الذي لا يبت بعده، وهو عادة من محكمة النقد. طب والحكومة بقى هتعمل إيه لو صدر حكم يعني ضد الوزيرة دي ولا دي؟ هلا ده أنت مصر بقى. عموما الحكومة هتعمل الصح وقتها يا حويط لو ده حصل، ومش أنا اللي بقول. اتفضل اسمع. وبالتالي أي حديث قبلها عن أنه هناك تهمة ثبتت بشكل بات على شخص ما أو وزيرة ما هو حديث مخالف للقانون سابق لأوانه. وعندما يصدر الحكم النهائي البات من محكمة النقد بأي شكل كان بالقطع
مجلس الوزراء سيجلس ويرى ما إذا ما كان هذا الحكم يتواكب مع القانون في وجود الوزيرة، أو ما يتواكب مع القانون في طلب التعويض ممن اتهمها. وبالتالي الأمر الآن معلق. من لديه مستند الرأي العام قدامنا ويقول من لديه شيء قانوني يطرحه مباشرة. ووسائل التواصل لا يوضع عليها فقط الأحاديث، الوثائق مهم وضعها عشان يبقى بلاغ للنائب العام. واحنا كحكومة أي حديث عن فساد موثق سننضم إلى المدعي. هل في وضوح أكتر من كده؟ الراجل مش بس بيشرح الموقف، لا بيقول بمنتهى الوضوح لو أي شخص عنده أي دليل أو مستند يتفضل يقدمه، يعني مفيش حد على راسه بطحة لا مؤاخذة. عموما اللي سمعناه مش جديد، لا أول مرة ولا آخر مرة، زي مثلا المؤامرات والأسرار الخفية اللي اتقالت وقت تعيين القائد العام للقوات المسلحة الحالي الفريق أشرف زاهر، وهو نفس الكلام بالظبط قالوه وقت تعيين الفريق أول عبد المجيد صقر، وهو نفس الكلام اللي هيتقال لما يكون في أي تعديل في المستقبل. مفيش تجديد، لا بيسكتوا ولا بيتكسفوا. اللمبة الحمراء بتنور عندهم أول ما يحسوا إن في أزمة بسيطة. أسعار الفراخ زادت، يلا بينا نكذب وندلس ونولع الموضوع من غير ما نقول إيه الأسباب الحقيقية، ولما يحصل مواجهة للأزمة يعملوا نفسهم مش واخدين بالهم، حتى من غير أزمات خالص. يعني مثلا جهاز مستقبل مصر نجح في الأمن الغذائي وموفر للدولة $250 مليار في القمح لوحده، نسيبه؟ لا، نشوهه. في تعديل وزاري جديد لازم نحبط الناس ونبث شوية سموم، لكن على العموم احنا برضو مش هنسكت وهنفضل نكشف كذبكم وتدليسكم. وفي النهاية عايز أفكرك مفيش حاجة اسمها حياد، الكل منحاز لقناعاته وبيدافع عنها بكل قوته، وأنا منحاز لبلدي ومصلحتها، ومن حقي أنا وكل اللي زيي نعبر عن قناعاتنا بالعقل والمنطق والمعلومة. أشوفكم الحلقة.